والسلام عليكم خوتنا كاع en général، هادي spéciale dédicace ليكم من عند الشاب مروان طراموي صغير، contre على كاع les arrêts من القنت للقنت. هادي spéciale dédicace ليكم من القلب ونبغيكم. انا ما نستناش Saint-Valentin باش نقول لكم je t'aime. Concentrez معايا، غادي تسمع جديد تنقلب. يلا قول. Allô oui، le 14 فيفري نلبس لك ال costume اللي يبريي. Non non، ما تلبسي survêtement، ريزيرفيت في واحد le restaurant، commandé salade de fruits، évitez غير الحوت والمشوي. زيدي flan هدية، non non non، نشري لك chocolat و les bonbons. ايوا هادي كاع في خاطركم en général، contre على Saint-Valentin. اللي يحب حب على العام خو مسخر بيا، وصلنا ل 14. شوفوا الزام يا جدك. ما تخافيش، le 14 مبكر قبلك انا شايد بوبون احمر jardin d'ici هدية. Non non non، راني كاره من كاع les animaux. Allô oui، le 14 فيفري نلبس لك ال costume اللي يبريي. Non non، ما تلبسي survêtement، ريزيرفيت في واحد le restaurant، commandé salade de fruits، évitez غير الحوت والمشوي. زيدي flan هدية، non non non، نشري لك chocolat و les bonbons. يا درا عمري، عجبتك شويه الاغنيه ولا؟ احكي لي على la voix يا خونا. واش بيك؟ راك خسرت لي كاع الكليب يا على بالك. يا صاحبي، عندك زهر، خلاص الاغنيه يا.